الحاج. على كل حال لينا الشرف اليوم اللي جاونا ضيوف ما شاء الله الله يبارك من عين ولمان، سي عبد الكريم حامدي. حمدي وصديقه سي مدير سي ياسين. سي ياسين. على كل حال هذا يعني فرحونا اليوم وجاو صلوا معنا الجمعة على كل حال ما شاء الله الله يبارك. يعني حبينا لو كان محسوب خاطر قصيرة. مده قصيرة ولكن حلوة. ولكن حلوة. والله حلوة. كنا ماذا بينا نزيد يعني السهرة. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ما يروحوش حتى يملوا حتى نعاودوها ان شاء الله. هما نعاودوها. يجوا وحنا قاضيهم. نخلفوها ان شاء الله، نخلفوها الحاج، نخلفوها. يعطيكم الصحة. قدموا نخبة. وهذه طبعا هذه الجلسة نهدوها جمعية النخبة تاع عين ولمان اللي هي راها مشرفة في حق الفيسبوك، راها يعني ناشطة في جميع المجالات السياسية والاجتماعية والفنية وما شاء الله. وعلى كل حال الجماعة اللي راهم يساهموا في بناء هذا الصرح الثقافي رانا نشكرهم، كل واحد باسمه، ما عارف ما متذكرين. على كل حال بصح شكرا. جزاك الله، جزاك الله. تحت قيادة المايسترو عبد الكريم حمدي. الله يحفظكم، الله يحفظ.